السلام عليكم. اليوم مع بنت زينب جبت لكم بانكيك بنين بزاف. باش نسحقوا له هنا راح ندير المقادير معاكم. عندنا هنا زوج حبات تاع البيض، نزيد لهم زوج تاع المغارف تاع الزيت، مغارف كبار. عندنا هنا زوج مغارف تاع الزيت، عندنا زوج مغارف تاع السكر هاي ليك، عندنا رشه تاع ملح، وعندنا كاس حليب. نحطوا السوائل كامل مع بعضهم، نزيدوا لهم هنايا مغرف تاع قهوة فانيلا. نحرقوا السوائل تاعنا هادو مع بعضهم. هنا نزيدو كاس ونص تاع فرينه، عندنا هنايا النواشف تاعنا لازم نجوزوهم في الصفايه. هاي لك قلت لكم كاس ونص تاع الفرينة، ندير لهم مغرف تاع قهوة خميره الحلوى. نخلطو مليح الخليط تاعنا. هنا واش نجي ندير الخليط تاعنا، انا هاد الخليط نقسموه على ثلاثة، نخلي فاني هكذا كيما راهو، وكمية ندير لها الذوق تاع الفراز، وكمية ندير لها الشوكولا باش كي ندير التقديم التزيين نزينه لكم يخرج. هنا هاو الخليط تاعنا، واحد درت له l'arôme تاع ال fraise، وهنا شوكولا، وهذه فانيلا. انا درت هنا في تاع المايونيز، اللي ما عندوش مايونيز قرعه صغيرة تاع سعيدة ويثقبها من الفوق ويدير بها عادي. انا نروح هنا نطيب. تبعوا معايا البانكيك تاوعي. شوفوا هنايا كي تدوروها هنايا هكذا، كي تدوروها عبزوا عليها بفرشيطه ولا باش تحمر لكم هكا، خاطش بزاف عندهم مشكل هذيك تاع ما تجيهمش كيما منا. شوفوا هنايا هاي كيفاش جاتنا، درتهم هكا صغار باش نديكوريهم. انا هذو الفانيلا كملتهم واني ندير دوكا في ال fraise. نحاولوا نديروهم كامل قد بعضاهم بهذه الطريقة باش يجونا في الديكور شباب. شوية هاو le pancake تاعنا، شوفوا كيفاش جا présentable. Les anniversaires، حفلات صغار، شوفوا كيفاش جا présentable. شوفوا نربط لكم وحده، شوف هكذا تزيدوا له الشيكولا بهذه الطريقة. شوفوا. روعه. نتمنى انكم تجربوه وبالصحه والهنا.